السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا مراجعة جديدة وفتح علبة لجهاز ريلمي 7 اي. الجهاز طبعا زي ما انتم شايفين بيجي ب128 جيجا بايت ذاكرة داخلية و8 جيجا رام. الجهاز لسه نازل ما بقالوش شهر ونص تقريبا. نزل هو وجهاز ريلمي 7 و7 برو، وده جهاز الريلمي 7 اي. طبعا زي ما انتم شايفين هنا في العلبة، الموبايل بيجي ب46 ميجا بكسل كاميرا، والبطارية بتاعته 5000 ملي أمبير، والشاحن بيجي ب18 واط من نوع الفوج. الشاشة هنا عبارة عن 90 هرتز فول اتش دي. وطبعا المعالج جاي من سناب دراجون، كوالكوم سناب دراجون 662. هي دي العلبة من ورا. الجهاز هنا باللون الأخضر الغامق شوية. خلينا نفتح العلبة مع بعض ونشوف الجهاز من جوه عامل ازاي. يلا بينا بإذن الله. بسم الله. طبعا اول حاجه بتقابلنا هنا في العلبه زي ما انتم شايفين الكتيب بتاع ريلمي، اللي هو في بيبقى موجود في العلبه اللي موجود فيها الكتيبات بتاعت ريلمي زي ما احنا شايفين دلوقتي. اللي هو هنا بيشرح لك التعليمات الموبايل، كل حاجه فيه عامله ايه والنظام. وتاني حاجه هنا اللي هو الضمان اللي بيجي مع الموبايل ده، طبعا تحتفظ بيه وتخليه ما ترميهوش زي ما انتم شايفين. خلينا نركن الحاجات دي على جنب ونشوف باقي العلبة فيها ايه. زي ما احنا شايفين هنا تاني حاجة في العلبة طبعا هنقابلها الموبايل. زي ما احنا شايفين جاي هنا باللون الأخضر. زي ما انتم شايفين كده الجهاز باللون الأخضر اللي هو الغامق شوية. هبقى نعمل برضو مراجعة تفصيلية عن الجهاز بعد ما نعمل فتح العلبة. هنا الموبايل زي ما انتم شايفين بيجي من الأمام بشاشة كاملة ما عدا الثقب بتاع الكاميرا اللي هو موجود زي ما انتم شايفين هنا في الجهة الشمال دي، الثقب اللي هو موجود فوق ده. تمام. الموبايل هنا بيجي بأربع كاميرات. كاميرا رئيسية اللي هي 64 ميجا بكسل، والكاميرا التانية عبارة عن ماكرو، كاميرا الترا وايد، وكاميرا للعزل، والفلاش بتاع الكاميرا اللي هو موجود فوق. والبصمة هنا بتيجي من الخلف مش من الجنب ولا في الشاشة. ده بس كده الموبايل نظرة أولية عنه. طبعا بيجي هنا في العلبة والشاحن يو اس بي تايب سي طبعا. الجراب بتاع الموبايل اللي هو السيليكون العادي اللي احنا عارفينه. هنا طبعا الشاحن بتاع الموبايل اللي هو بيجي ب18 واط يو اس بي تايب سي. وبيجي في العلبة برضو الكابل بتاع الشاحن زي ما احنا شايفين كده مع بعض. هنا الكابل خلينا نشوفه اهو زي ما انتم شايفين برضو حضراتكم. هنا الكابل يو اس بي سي، يو اس بي سي. هنا كده بس دي محتويات العلبة زي ما احنا شايفين كده الجهاز قدامكم. خلينا بقى نفتح الجهاز ونشوف نظرة أولية ليه مع بعض دلوقتي. بسم الله. الجهاز فتح. الجهاز طبعا زي ما احنا شايفين لسه جديد، لسه شارينه النهاردة عشان نعمل عليه المراجعة مع بعض. لفتح العلبة الأول، وبعد كده بإذن الله هنعمل مراجعة قريب إن شاء الله بعد ما نختبر كل حاجة فيه ونجرب الألعاب والمحتوى نشوفه عليه والكلام ده كله. فأول حاجة بس إن احنا هنلقي نظرة أولية على الموبايل ونشوفه عامل ازاي. طبعا الموبايل شاشته كاملة ما عدا الخرم بتاع الشاشة اللي احنا قلنا عليه فوق دوت. طبعا أول حاجة بتقابلنا في الموبايل طبعا الجهاز هنا بيجي بواجهة ريلمي يو اي اللي هي الواجهة الجديدة بتاعة ريلمي. والشاشة هنا طبعا زي ما انتم شايفين 90 هرتز. في طبعا الشاشة بتحسها سريعة شوية عن الشاشات ال60 هرتز. الواجهة بتاعة ريلمي الجديدة بصراحة سلسة ما فيهاش مشاكل كتير يعني. بعض التحديثات بس وهتبقى أسرع بإذن الله وهتبقى سريعة.
بس دي كانت انبوكسنج سريعة كده عن الموبايل. بإذن الله المراجعة هتكون بعد أسبوع، وبإذن الله لما نختبر كل حاجة في الموبايل إن شاء الله وأداء الألعاب بتاعه، وهنقول لكم بإذن الله العيوب بتاعة الموبايل والمميزات بتاعته. بس لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتعمل سبسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد، وتفعل زر الجرس، وتقول لنا في التعليقات لو انت حابب عن حاجة نتكلم عليها الفترة الجاية، شوف هنتكلم في ايه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.